صباح الخير. النهارده هعمل معاكم بيتزا تشيكن رانش وتشيكن باربيكيو بطريقه سهله جدا وتجنن. فيلا نشوف المقادير. كذا حد طلب مني ان احنا نعمل وصفات جلوتين فري، فالنهارده انا استخدمت معاكم دي جلوتين فري. النوع ده لطيف جدا وكان حلو جدا جدا في البيتزا، مش بيفرق حاجه عن الدقيق العادي. انا استخدمت 3 كوبايات ونص من الدقيق. الكوبايات اللي انا دايما بستخدم الكوبايات المعياريه، فيفضل ان انتوا تستخدموها لانه المقادير هتطلع معاكم مظبوطه اكتر. هنستخدم كمان معلقه كبيره من الخميره الفوريه ونص معلقه كبيره من السكر. السكر هنا هو اللي بيساعد ان الخميره تنشط والعجينه تخمر. وكمان معلقه صغيره من الملح. هقلبهم كويس مع بعض. وبعد كده انا هضيف معلقه صغيره من الريحان المجفف. بيدي طعم وريحه للعجينه حلوه جدا. لو مش عايزه تضيفيها ما تضيفيهاش، بس لو انتي ما جربتيهاش قبل كده جربيها، هتعجبك جدا. هقلبهم برضو كويس قوي مع بعض. وبعد كده عندنا ميه دافيه، انا بحط شويه بشويه لغايه ما العجينه تتماسك كويس قوي مع بعض، وما تكونش عجينه ناشفه قوي ما تكونش بتلزق. هقلبهم كده وهضيف ميه بشويه بشويه لغايه ما العجينه توصل للمرحله دي. اهم حاجه ان الميه تكون دافيه. هقلبهم بقى كده مع بعض. وبعد كده بعد ما عجنتها شوية هحط عليها معلقة كبيرة من زيت الزيتون وهخلطها كويس قوي مع بعض. لو مفيش زيت زيتون استخدمي زيت عادي، بس يفضل زيت زيتون لانه بيديها طعم احلى. هفضل بقى اعجن العجينة كده كويس قوي لغاية ما الزيت يدخل جوه العجينة بتاعتي ما يبقاش كده باين من بره. بعد ما عجناها كويس هحطها بقى في الطبق لغاية ما تخمر، ممكن من نص ساعة لساعة على حسب الجو. هحط كده شوية زيت من تحت عشان العجينة بس ما تلزقش، عشان نطلعها بسهولة من الطبق. هغطيها بالاسترتش، وكمان هنغطيها بفوطة ونحطها في مكان دافي لانه ده هيسرع عملية التخمير بتاعتها. في وقت ما العجينة بتخمر هنعمل مع بعض الصلصة. انا هحتاج بصلاية كده صغيرة و3 حبات من الطماطم. بقطعهم كده مكعبات كبيرة علشان تستوي اسرع على النار وما تاخدش مني وقت كبير، علشان عقبال ما الخميرة العجينة يعني تخمر تكون الصلصة خلصت. في حلة على النار هحط معلقتين كبار من زيت الزيتون. هحط معاهم كمان نص معلقة كبيرة من الريحان المجفف. هفضل اقلبهم مع بعض شوية على النار لغاية ما احس ان الريحان ريحته طلعت، وبعد كده نضيف باقي المكونات. هحط بعد كده معلقة صغيرة من الثوم المفروم، وبرده هنقلبه بس كده تقلبتين. ما نزودش قوي عليه على النار علشان ما يمررش ويدي طعم وحش للصلصة بتاعتي، بس تقلبتين كده ريحته تطلع. ونحط على طول الطماطم والبصل اللي احنا قطعناه. صلصة البيتزا دي ممكن تعملوا منها كمية اكبر وتحطوها في الفريزر، وتطلعوا منها بقى على حسب ما انتوا عايزين يعني. بس هي طعمها حلو جدا وفعلا احلى من اللي احنا بنجيبها من السوبر ماركت وكده. طعمها حلو جدا وريحتها تجنن. هحط كمان معلقة صغيرة من الزعتر المجفف. هقلبهم برضو شوية مع بعض. وبعد كده هحط نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. في صلصة البيتزا منكترش قوي بهارات، بس البهارات دي هي مش محتاجة حاجات كتير، هو اللي بيديها الطعم والريحة الزعتر والريحان، فاحنا مش محتاجين نضيف حاجات كتير تضيع الطعم ده. هحط بعد كده ربع كوباية من المية وهفضل كده اقلبهم مع بعض. بنحط المية علشان تعملي صوص كده، عشان لما نيجي نضربها يبقى يعني فيها صوص كده، ليها قوام يعني نقدر ان احنا نفردها. حطيت بعد كده نص معلقة صغيرة من الملح. الملح طبعا على حسب ما انتي تدوقي وتحسي انه كده الملح بتاعك مظبوط. هفضل اقلبهم مع بعض واسيبهم على نار هادية لغاية ما احس ان الطماطم والبصل اتهروا خالص، عشان نقدر ان احنا نضربهم في الخلاط او بالهاند بلندر زي ما انتي عايزة. انا ضربتهم بالهاند بلندر اسرع يعني، بس انتي ممكن تحطيهم في الخلاط. دي بقى الحشوة اللي انا هحشي بيها البيتزا. انا عندي فلفل رومي اخضر، انا قطعته كده شرايح طويلة شوية. وعندي كمان الطماطم هقطعها مكعبات صغيرة جدا. الطماطم ما نقطعهاش حتت كبيرة علشان ما تنزلش مية كتير في العجينة وتبقى العجينة بتاعتنا طرية، فاحنا بنستخدم طماطم كمية قليلة ومربعات صغيرة خالص. البصل نفس الكلام، انا هقطعه كده مكعبات صغيرة خالص ومش بستخدم منه كتير. انا تقريبا على البيتزتين اللي انا عملتهم
استخدمت هي نص البصلايه دي بس اللي انا قطعتها. وهستخدم كمان الزيتون. يبقى احنا قطعنا طماطم مكعبات صغيره خالص، والفلفل قطعناه شرايح كده، والبصل مكعبات صغيره، والزيتون. ممكن تستخدمي فلفل الوان وممكن تستخدمي اي حشوه تانية. على النار بقى حطيت كده معلقتين من الزيت، وهحط معاهم نص كيلو من الفراخ. انا عندي هنا استخدمت صدور ووراك مع بعض، ممكن تستخدمي وراك بس او صدور بس. فاحنا مش محتاجين اي حاجة من الفراخ غير ان احنا بس نسويها على النار بشوية زيت صغيرين، وهحط عليها ملح وفلفل وبس. الملح هنحطه اخر حاجة علشان الفراخ ما تنزلش منك مية. حطيت كده شوية فلفل اسود، هقلبها، ولما تستوي بحط عليها برضو شوية ملح وخلاص. احنا بس عايزينها ان هي تكون استوت، عشان مش هينفع نحطها في البيتزا تكون نية. بعد ما استوت هطلعها بقى في طبق عشان نجمع البيتزا وكل المكونات اللي احنا عملناها مع بعض. العجينة كده خمرت كويس قوي. هقسم بقى العجينة دي على بيتزتين. الكمية دي ممكن تعملك 2 لارج او واحدة لارج، واحدة ميديم، بس الميديم هتكون سمكها تخين شوية. فانا عملت 2 لارج، بتبقى هوريكم سمك العجينة لما بتستوي تبقى عاملة ازاي. ففرشت كده او رشيت يعني شوية دقيق على الرخامة. هبدأ ان انا افردها علشان بتكون اسهل من ان انا اقعد افردها في الصينية. هفردها كده على حجم الصينية بتاعتي عشان بتكون اسهل. افرديها كده على شوية دقيق هتلاقيها اتفردت معاكي على طول. هنجهز بقى صينية البيتزا بتاعتنا. انا كل اللي انا بعمله ان انا بدهنها دهنة زيت خفيفة قوي علشان البيتزا او العجينة ما تلزقش، ولما تستوي نطلعها بسهولة من غير ما تكون لازقة وتتبهدل. هحط بقى العجينة بتاعتي وهفضل كده افرد فيها، ومن الطروف كده هفضل ادوس كده شوية لغاية ما اعمل لها طرف كده عشان لما بتستوي يبقى شكلها حلو قوي. في البيتزا اللارج انا بحط تقريبا 3 معالق كبار من الصلصة. الصلصة دي طعمها حلو جدا، فلما بتحطي منها شوية زيادة او زي ما انا حاطة كده بتدي للبيتزا طعم يجنن، لان الصلصة لوحدها طعمها تحفة. انا استخدمت جبنة موتزاريلا وجبنة شيدر، ممكن تستخدمي موتزاريلا بس. حطيت كده شوية جبنة حلوين من تحت، وبعد كده هحط فوقيها باقي الحاجات. ممكن تحطي الجبنة من فوق بعد ما تحطي الفراخ والحشوة بتاعتك، بس انا بحب احطها كده من تحت عشان بحس انه كل الحاجات اللي انا حطاها كده باينة والبيتزا بيبقى شكلها احلى. حطيت شوية طماطم صغيرين وشوية فلفل صغيرين وكمان شوية بصل صغيرين. هحط بقى الفراخ اللي عندي. انا البيتزا اللارج حطيت عليها نص كيلو الفراخ اللي احنا عملناه، فانتي ممكن تكتري حجم الفراخ او تحطي كمية فراخ اقل في البيتزا. انا فردت كده كل البيتزا وبعدين رشيت شوية جبنة من فوق. انا البيتزا دي ما حطيتش عليها زيتون، ممكن انتي تحطي. هندخلها بقى الفرن. تكون الفرن سخنة جدا على درجة حرارة 240 250، بتقعد تقريبا ربع ساعة مش اكتر من كده. بعد ما استوت انا عملت بيتزتين، عملت واحدة بالبيبروني وعملت واحدة بالفراخ. طبعا الحشوة اللي انتوا تحبوها، بس جربوا حشوة الفراخ دي طعمها يجنن وتحفة جدا. انا هحط عليها صوص رانش وهحط باربيكيو. انا قسمتها كده نصين، يعني حطيت على نص رانش وحطيت على النص التاني باربيكيو. في محل طبعا رائع بيعمل بيتزا تجنن، فهو عنده اللي هي البيتزا للتشيكن رانش والتشيكن باربيكيو. جربوها، طعمها شبهها جدا جدا جدا، وفعلا طعمها يجنن. جربوها، بعتولي على انستجرام الصور بتاعت البيتزا اللي انتوا عملتوها. تجنن تجنن تجنن. مش بشكر فيها يعني عشان اللي عاملاها ولا حاجة، بس هي فعلا حلوة جدا. جربوها وقولوا لي رأيكم فيها. بس كده حطوا بقى الحشوات اللي انتوا عايزينها. هوريكم دلوقتي لما العجينة بتستوي بيبقى سمك العجينة قد ايه. بلاش تدخنوا قوي العجينة بتاعت البيتزا علشان ما تبقاش شبه الكيك كده او ان هي عيش يعني، عشان نحس بطعم الحشوة اللي احنا حاطينها، وفي نفس الوقت العجينة برضو هنبقى مستطعمينها وطعمها باين. ما تنسيش بقى لو عجبك الفيديو اعملنا لايك واعملنا سبسكرايب عشان تشوفي كل الفيديوز اللي جاية. باي باي.